السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مع الشيف سعيد في فقرة جديدة من فقرات نصيحة اليوم مع الشيف سعيد. دونك على بركة الله اليوم غادي نحاولوا نديروا فقرة جديدة من الفقرات اللي تعودنا نتحدث فيهم. دونك غادي نشوفوا اليوم نصيحة من نصائح الشيف سعيد. اليوم بزاف ديال الناس كيتصلوا بالشيف سعيد، كيتصلوا بيا تيقولوا لي شنو هو الفرق ما بين الكولي و لا جولي، كيفاش يمكن نحصل على لا بيوري. دونك اليوم نحاول نوضح لكم في بضع دقائق كيفاش يمكن نصوب ان كولي، كيفاش يمكن نصوب ان جولي، وكيفاش يمكن نصوب ان بيوري. وشنو الفرق ما بين لا بيوري ولا كونفيتور. دونك لا بوري هي العصاره ديال الفاكهه. مثلا الا قلنا الفريز ولا الفرامبواز، العصاره ديال داك الفريز والفرامبواز كيكون على شكل يعني بحال ان كونفيتور، مي سي با ان كونفيتور، هي سي ان بوري، سي يعني واحد لا بات اللي كتكون ثقيله شي شويه ديال الفاكهه محيد منها الماء. دونك الفاكهه الفخوي لي فريز ولا فرامبواز بدون ماء هو لا بوري، هو العصاره. في الغالب كتباع في الاسواق الكبار ديال السوبر مارشي. هذه هي لا بيوري. باش نصوب لا بيوري تيكون صعيب عليا نخرج لا بيوري، يعني جوست يعني خصني نفابوريزي هذاك الفاكهه كلها من الماء اللي فيها نبخرها منها. دونك الا بغيت نعوض لا بيوري اللي كتباع في لي سوبر مارشي، نحاول ندير فريز مثلا اولا فرامبواز مع السكر. الا درت كيلو ديال الفرامبواز ندير معاه واحد 400 غرام ديال السكر مثلا، نخلطهم مزيان بدون ماء بدون حتى شي حاجه، ونشعل عليهم في ان كاسرول. نشعل عليهم نخليه حتى يبدا تيطبخ، يعني تيبدا تيغلى. نخليه يغلى واحد شويه وما نخليهش يطيب بزاف، غير يغلى مزيان ونطفي عليه نخليه تيبرد، نطحنو. تيجيني بون بحال امبيوري، مي تيجيني واحد العصير اللي هو ثقيل بزاف وخاتر. من هذاك الطياب اللي تندير ليه اولا تنقدر نكونسيرفيه مده طويله ما يحمضش ليا. من هذاك لو سكر اللي كندخل فيه تيخرج ليا داك الماء، ما تيبقاش يخليه جاري بزاف، تيعلكو تيتقل ليا شي شويه هذاك الماء اللي عندي في الفخوي ديالي. وفي نفس الوقت كيعطيني واحد ماشي كونفيتور، مي واحد بين لا بيوري بين لا كونفيتور اللي كتكون صاغي شي شويه ثقيله. وملي نبغي نخدم بها ما نزيدش فيها السكر لانني طيبتها بالسكر. دونك مع الشيف سعيد يمكن لكم تتبدلوا لا بيوري بالفريز طبيعي ولا فرامبواز طبيعي مع السكر. نخليه تيطيب مزيان فوق النار ونطفي عليه، نخليه حتى تيبرد وتنطحنو. بهذه الطريقه هذه تيمكن ليا نحافظ على الفريز اطول مده في كونجيلاتور، نخدم به وقت ما بغيت. وثاني حاجه تيمكن ليا نحصل على شبه ان بيوري، يعني بحال ما نقدرش نقاد ان بيوري يمكن لي نصوبها بهذه الطريقه هذه. ما نقدرش نشري لا بيوري تيمكن لي نصوبها بهذه الطريقه ونخدمها. وإلا بغيت ندير بها ان كولي نزيد عليها لا جيلاتين وما نضيفش عليها لا سكر لا حتى حاجه لانني طيبتها مع السكر. دونك لا بيوري الا شريتها كتكون نوتر محايده، نقدر خصني نضيف عليها السكر والجيلاتين باش تعطيني ان كولي. هاد لا بيوري اللي قال لكم شيف سعيد تصوبوها كتكون من الفريز طبيعي ولا فرامبواز طبيعي مثلا، نطحنوا مع السكر حتى تيكون طابو بجوجهم، ومن بعد كنضيف عليهم لا جيلاتين اللي كنكون ديجا رطبتها في شويه الماء ونلوحها عليهم في النار حتى تيتخلطوا كاملين. هادشي كله من بعد ما كنكون طحنت هذاك الفريز مع السكر وخليته في الكونجيلاتور تيمكن نحافظ به اطول مده ممكنه، ما كاينش مشكل. دونك لا بيوري هي العصاره ديال الفاكهه. الكولي هو لا بيوري ديال لي فروي زائد سكر زائد جيلاتين. تيمكن لي ندير هكا ان انسير، يعني طبقه وسط لو غاتو ديالي، وتيمكن لي ندير هكا ان بارفان، يعني ندخل هكا منسم ديال لو غاتو، وتيمكن لي ندير هكا اغلاصاج نغلف بها لو غاتو ديالي. دونك هادشي اللي كاين. يمكن ليا الا ما قدرتش نشري لا بيوري دو فروي الا جاتني غاليه ولا بعيد عليا لو سوبر مارشي، ناخذ فاكهه طبيعيه سيرتو الفريز ولا فرامبواز، نطيبو مع السكر 1 كيلو ديال الفرامبواز ولا فريز مع 400 غرام ديال السكر مينيموم حتى 600 غرام ديال السكر ماكسيموم ما نفوتهاش. الناس اللي كيبغيوش الحلوه بزاف ينقصوها 400 غرام حتى 300 غرام، ولكن ضروري السكر ما يكونش قليل، خاصو 400 غرام على الاقل في 1 كيلو، لانه هو داك السكر هو اللي كيتقل ليا هذاك الماء اللي كاين وسط من الفخوي سيرتو بعد ما تيطيب كلشي.
نخليها حتى كتبرد وكنطحنها، وتولي عندي 1 كيلو ديال فرومبواز ولا فريز اللي كيكون ثقيل بحال لا بيوري، سي با اون بيوري مي بحال لا بيوري اللي نقدر نخدم به. دونك كانت هذه نصيحه اليوم مع الشيف سعيد كيفاش يمكن ليا نعوض لا بيوري دو فروي اللي كتباع في السوبر مارشي بالفريز طبيعي ولا فرومبواز طبيعي. الا كان اي تساؤل اي استفسار خليوه لنا في الكومونتير ولا اتصلوا بنا في الواتساب نجاوبكم. مرحبا بكم على الراس والعين. دونك اي واحد بغى يدخل معنا في التكوين عن بعد وسط الواتساب مرحبا به، يتصل بالشيف سعيد وتندخلكم في الجروب وتيكونوا دروس. دونك مرحبا بالجميع، بالتوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.